أشعر بسعادة عارمة، استرجعت أخيرا حبي وشغفي بالحياة. البارحة اكتشفت كم هي جميلة موسيقى الفادو، أنا أعرفها من قبل، ولكني البارحة اكتشفت مغنية جديدة اسمها كارمينهو. كم هو جميل صوتها، فيه شجن وبحة جميلة. بحة جميلة تجعلك تريد أن تبكي، ليس من الألم بل من روعة صوتها. دفعني جمال الموسيقى إلى أن أريد أن أتعلم اللغة البرتغالية، لغة هذا الشجن الجميل، ولكن ربما أبدأ بتعلم الإسبانية لطالما كانت من اللغات المحببة إلى قلبي. اليوم أنا أستمع إلى موسيقى الفادو بينما أشرب كوب قهوة وآكل ساندويتش صباحي. أشعر أني في لشبونة. اكتشفت كم هو جميل ولذيذ أن تضع الخبز فوقه زبدة الفول السوداني ثم شرائح من الموز. يا له من طعم رائع، مزيج مريح لكل الحواس. لما لم أجربه من قبل؟ شعرت أني لو مت دون أن أجرب هذا المزيج ستكون حتما خسارة. أشعر بالحماس لتعلم المزيد، لتجربة المزيد، لتذوق المزيد. أنا في حالة حب، حب مع كل شيء، حب مع الحياة باختصار. أشعر بالامتنان على هذا الشعور الجميل، أن تشعر أنك في حالة حب دائم، تشعر أنك ثمل دون خمر، تضحك دون سبب، فقط أنت سعيد بهذه الأشياء البسيطة، الأشياء الصغيرة. الشغف الحياة أو حب الحياة يكمن باختصار في البساطة. دمتم بخير، كل المحبة والسلام.